السلام عليكم البنات ومرحبا بكم في قناة ابو ريماس. نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم. اليوم حبيت ن partager معكم هاد الحرب اللي راني في وسطها، وهاد الباسينه انا نسميها السحريه، هذه تاعي spéciale لل gâteau، فيها شي صوالح ما يطيحوش عليكم. فيها اللي تفتشي عليه، اللي تضربي عليه فيها. هذه مخليتها spécialement للعيد، هذا هو. ومنا راني شاريه الصوالح صحة اللي نحتاجهم هذا العام ان شاء الله. اليوم حبيت ن partager معكم la recette تاع المقروط بالتمر. هاد الحلوة التقليدية التلمسانيه اللي معروفة بها ولاية تلمسان. وما عندناش عيد وما عندناش مناسبة وما عندناش عرس، ما عندنا حتى حاجة بلا المقروط. وانا ما عنديش عيد بلا مقروط، وكان ما نعمل والو نعمل غير المقروط بوحده. نقول لختي يعطيك الصحة ويطول في عمرك، رفدت la recette من عندها، علمتني شحال من عام وانا وياها، هي تعكر وانا نقلي. هكذا تعلمت وهكذا رفدت الحرفة. واليوم حبيت ن partager ها معاكم. الحاجة الاولى نبداو بالسميد، ان شاء الله يا ربي تطيحوا في حل نوعية كيما اللي طحت فيها انا. هذا البنات ماشي تاع الكاغط، شريته تاع الميزان، والحمد لله طاح لي شباب. شوفوا راه ذهب وراه رطب. تحبوا تعملوه بالخشين، الخشين انا لا نحبه moyen، لازم الخشين ماشي غير الخشين خاشين، لا متوسط، سميد متوسط. وهذه ال bol اللي ماشية نرفد بها العبار. بسم الله. الحاجة الاولى نعبروا السميد تاعنا. ماني عامله لا مونتاج لا والو البنات، راني مخليه كوزينتي كيما كوزينت اي وحده راها في هذا الوقت. الغرفيه خصنا نصومعوها غاية هكذا، ما تعمليهاش ممسوحة، لا عمليها مصومعه. هذه وحده. هكذا زوج ثلاثة. غير تبعوا معايا البنات، والله لا ساهل وما يرفتش الوقت بزاف. ها هي دي البنات ثلاثة. هاد الكيله تاع ثلاثة نعطيكم العبار تاعها. سما الا تحبوا تدوبليو توليو في 6، ما هو القاعدة تاعه الاولى 3 كيلات. هنا نعمل شوية ملح غير راكو عارفين. زوج معالق سكر هكذا. وهنا عندنا الكبابه، عينك هي ميزانك، الا تحبي هاد الصوالح كثري شوية، ما تحبيش عملي غير هذيك الريحة. ونزيد القرفه. هكذا انا نحب القرفه، نزيد شوية. وزيدي لها 3 معالق كبار تاع الفارينه. هاد الفارينه علاش؟ باش نضمنوا ان شاء الله ما ينحل لنا ما يتفرفر لنا. واللي تخاف ما ينحل لها وموالفه ينحل، ولا مبتدئة راه مش تعملها اول مرة، تزيد حبه تاع بياض البيض مع الفارينه، حبه تاع بياض البيض. نخلطوا النواشف مع بعض هكذا. من الافضل تعملوا الباسينه ولا القصعه ولا الحاجة اللي راكم ماشيين تعكروا فيها، تعملوها حديد ولا لوح. évitez البلاستيك، خاطر انا ماشي نعملو ليدام يكون شوية سخون، ماشي بزاف بصح سخون، ماشي مليح سخون وبلاستيك. عليها انا عملت هنا هاد القصعه اختي تاعي نحبها، هذه تاع ختنتي عطاتها لي. كلشي نعمله فيها، الطعام بالكوكس مسمن كلشي نعجنه فيها. شو النواشف البنات خص تخلطوهم غاية. voilà هذه هي. نعملو ال vide في الوسط. هنا البنات واسم عندي. هذيك ال bol اللي عبرتوا بها السميد تعبروا بها ليدام. تحبوا تعملوا زبدة، تحبوا تعملوا سمن. انا هنا عملت السمن مدينة. ما تعمروش كامل ال bol بالسمن ولا بالزبده، خليه يخص حس صباع ولا زوج صباع، كملوها زيت. انا خليت زوج صباع يخصوا من السمن وكملتها زيت. هذه هي. وما تعملوهاش سخونة البنات، حذاري من ليدام السخون، تكون هكذا دافيه. عملوا فيها المعلقة تاع الحديد باش خفه تبرد لكم. وبسوه هكذا بيديكم، essayez كيفاش تدخلوا هذاك ليدام في كل حبه تاع السميد. هكذا البنات essayez كيفاش تبسوه غاية. وإلا جاكم هكذا ميدم بزاف ما تخافوش منه، راه يشرب. مع العلم ما تعملوهش تمتم، راكو عارفين ما نعملوش المقرط تاعنا. الا تعكريه الصباح عملية حتى من مور الفطور، وكما انا اليوم راني نعكر فيه من مور الفطور، ان شاء الله نعمله غدوه الصباح الجمعة، راكو عارفين يكون عندي الوقت غير هاد ال week-end نعمل صويلحاتي. راكو عارفين المراة الخدامة ما عندهاش وقت واحد اخر، ال week-end هو اللي ن profiter فيه الوصفات بزاف. البنات انني نهضر معاكم هنايا، شوفوا التمر تاعي فراه يبخر، ها هو راني عاملاته يبخر. دوك نوري لكم كيفاش نحرج عليه، قعدوا معايا ما تزافيوش. C'est bon ها هو السميد تاعي، حلحته غاية في هذاك ليدام. شوفوا هكذا غطيوه وحطوه وخليوه يبات ليلة complète يشرب، وكان حتى يومين معليش، المهم ما ينعملش تمتم، خليوه يريح نهار ولا ليلة. هذه هي. هنا جبت هذاك الجلجلان، نقيته غسلته وحيرته غير هكذا شوية، في تحبوا تعملوه في المقله ولا في الطاجين، غير قد معلقه كبيرة ولا زوج معالق، تعملوه على ديك التمر تاعنا اللي بخرتها دروه. كلشي نوجدوه اليوم في الليل باش غدوه غير ان شاء الله نقبطوه. وهنا ثاني جبت غير من هذيك الكبابه اللي عملت déjà في السميد تاعي، ن essayer كيفاش نحرج على هذا التمر بنفس المكونات تاع السميد باش هكذا le goût يبقى غير فيه ما يختلفش. هذه القرفه ثاني عملوا معلقه صغيرة كبيرة. وهنا عندي الزيت، عملوا زوج معالق كبار ولا ثلاثة. ثاني عاود المزهر، المزهر عملوا كاس تاع الزيت. هذا هو القوام اللي نفتشوا عليه. ها هو البنات صبحنا، صبحت الجمعة، تلايمنا انا وختنتي، هي تاني كانت معكره السميد تاعها. شوفوا داك السميد صبح لي ذهب شباب ناشف ماشي جاري، شرب لي غاية. هنا عملت هذاك الماء ومازهر تاعنا اللي باش نعكر به، هذاك مازهر مخدوم في الدار. وهذا التمر تاعنا اللي حرجت عليه البارح في الليل، عملته هكذا حرابل حرابل باش نصيبه واجد، وإلا ما يأدنيش نزيد. L'essentiel انا هاد الكمية اللي راكم تشوفوا فيها كفاتني ما زدتش. وهذا الرشم اللي نحتاجوه تاع المقرط تاعنا، والخدمي اللي باش نقصو بنات. وهذيك ال brosse à dents اللي راكم تشوفوا فيها باش ن nettoyer، عملتها spécial داك ال moule تاع الرشم، خاطر كي يتعمر لك سميد يغبنك ما يبقاش يبين لك الرشم غاية. الرفدي حفينه على حسابك، ما تكثريش بزاف، وعلى حساب تاني المقله شحال ترفد لك، ما ترفدش بزاف. Généralement ترفد 5 le maximum ولا 6. هذه هي، ما نكثروش انا ما نخدمش ونوجد ونولي نقلي، لا، الحربوش اللي نخدمه ونوجده تمتم ينقلى. قلت لك كنا متلايمين متعاونين، وحتى السي جلال الله يعطيك الصحة، راكو عارفينها اختي diplômé ويطير في les gâteaux ويطير في هاد ال domaine، عاوني وإلا معايا، نقول له يعطيك الخير ان شاء الله. كيما اللي راكم تشوفوا هذاك السميد بسوه غاية بالماء، كيما كشغل العجينة، كشغل راكي تعجني يشرب غاية الماء، خاطر لا بقالك ناشف راه ينحل ويتفتت في الزيت. خاص المقروطات نخدم غاية والسميد نتاعها تعجنيه غاية بيديك كيما اللي راكم تشوفوا. normalement الصورة راها واضحة وراها مبينت لكم كل شيء. هكذا نسعفوا داك السميد تاعنا غير بشوية ونشكلوا الحربوش، نعمروا التمر تاعنا الرشم ونقصوا بالخدمي. وإلا صبح لكم هذاك السميد يكون ما تحسوه باللي ما شاربش غاية ولا عاد جاري ولا ما شربش، زيدوا له شوية فارينه وسميد دق. هذه هي، غير شوية فارينه شوية سميد دق يكون كفاية باش يشرب لكم. ودائما الحاجة الاولى بلا ما ننساو كي نسخنوا المقله تاعنا نسيو الحبة الاولى باش نشوفوا لا تتفتت لنا ولا صدقت. الا نشوفوها تفتت نعرفوا بلي العجينة تاعنا ما عجناهاش غاية بالماء، نكثروا لها عاود شوية ما شفناها صاي صدقت وهذيك هي، نعرفوا بلي c'est bon راحنا في الماء. وها هو البنات هذاك المقروط تاعنا وجد، نقلا تعسل. انا هنا عسلته deux fois وراني نعمل فيه كل وحده فاش تعمله. l'essentiel خليوه، مش تعملوش في حاجة تاع بلاستيك وتغموه، خليوه في حاجة باردة ويستهوى هكذا باش ما يضببش.